اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم درب البلاء والوباء والغضب والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشروع منتوس إنه ينقلب سيد العرب والعجم جسمه مقدس معبر مطهر منبر في البيت والحرم شمس الدعاء بدر الدجى صدر العلا نور الهدى قلب الغرام مصباح الظلم جميل شام شفيع الأنصار بالجود والكرم والله عاصمه وجبريل قائمه والبراق مركبه والمعراج سفره وفوق سدرة المنتهى مقامه وباب القوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المكرمين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسنتنا في الدارين صاحب باب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور كماله خلق الله بكماله كشف الدجى أصحابي أهل بيته وسلموا تسليما.